لنرتضي الذل في أرض محاصرة. أفواج من شعبنا سقطوا، وما وهنت عزيمة الشعب من ساح مسجدنا درب الكفاح بدأ، والمسلمون تآخوا مع مسيحيها. ثارت فلسطين من أعلى الجليل إلى أرض النخيل أريحة مع ضواحيها. من ساحل البحر هب الشعب عاصفة لضفة النهر. دويلة الخصم مهما شيدت وبنت مستوطنات بأرضي سوف تخليها، فالنصر آت بإذن الله.